أنا شايفة إن الدستور ده بالمقارنة بدستور 2012 فارق شاسع طبعا، لأن دستور 2013 بيضمن تماما مدنية الدولة، الحقوق والحريات، حقوق المرأة، المساواة، عدم التمييز، تجريم العنف ضد المرأة. وانا يمكن متحيزه المراه تحديدا لان دستور 2013 فيه مواد صريحه لانصاف المراه في الحياه عموما، كون ان هو في ماده 11 تلتزم الدوله بالمساواه كامله بين المراه والرجل. ده في حد ذاته انا شايفه ان ده انصاف للمراه. كون ان يكون هناك نصوص صريحه لاعتبار سن الطفوله لحد 18 سنه، وده بيمنع زواج القاصرات. انا شايفه ان ده دستور منصف للمراه. كون ان يحدد نسب من الناتج القومي في ميزانيه الصحه والتعليم والبحث العلمي، انا شايفه ان ده مردوده على المستوى العام في صالح الشعب المصري عموما، وده مردوده على المرأة خصيصا. الاهتمام بالمرأة الفقيرة، انه يضمن حياة كريمة للمواطنين، التأمين الصحي. أنا شايفة أيا كان فهو دستور مصر اللي نحترمه ونقدره، ورغم أن لم يكن هناك نص صريح لمواد بعينها زي كوتة المرأة أو نظام الانتخابي بالقوائم وتحديد نسب للمشاركة للمرأة، فأنا شايفة أن الدستور بشكله الحالي هو منصف ويليق بشعب مصر.